من تقرر تشتري هيتر لازم تشتري من شركه معروفه ومن محل موثوق، من شركه اوكوستار، ضمان لمده سنتين على عنوان محلنا. طبعا هذا الهيتر تجربه لمده سنتين، ما عطل ولا صار بي اي شيء، موجود بالمحل، واللي يحب يجي يزورنا يشوفه. طبعا هذا يسحب امبيرين، اقل الامبيرين على السحب، وكذلك على الوطني يشتغل بكل كفاءته، حراره جدا عاليه. لاحظ اخي، لاحظ، تلاحظ شلون ما انتهى، تلاحظ حراره جدا عاليه وقدره كلش ممتازه، ودفع هواء. هسه انا واقف بعد مترتين، متر ونص، دفع هواء كلش قوي. يجي بمروحه 6 انش، ريش متعدده. طبعا هذا تقدر تشتغله على السحب وعلى الوطني. لاحظ اخي، هسه هذا يشتغل لك 1000 واط، هاي يشتغل 2000 واط منها فقط مروحه. هذا الثرموستات مالته، هذا مثلا من توصل درجه حراره الغرفه 30 يفصل وحده. لاحظ من تخليه هنا هسه فصل وحده حسب درجه حراره الغرفه بالثرموستات، وبسعر جدا مخفض. لا تقارني هذه الشركه المعروفه الاوكوستار بهذين الشركات الغير معروفه. تمام اخي، هذا شركه معروفه وبضمان على عنوان محلنا وبسعر جدا مناسب. تحياتي لكم.